مين رح يكون مستر لبنان لعام 2018؟ 16 شاب رح يتنافسوا على اللقب بسهرة مميزة مع الفنانة كارول سماحة، أمل، خلي عندك أمل، والفنان جوزيف عطية. مستر لبنان 2018 الأحد 9:30 المساء على MTV.